في الجزء اللي فات شفنا لما مين علم على جانك وعصابته وانقذ لي جون منهم. اما انت بقى لو ما شفتش الجزء الاول فانت فايتك كتير. انزل هتلاقي رابط الجزء الاول تحت، اتفرج عليه وتعالى كمل. سيبك بقى من اللي فات لان اللي فات كان مجرد تسخين واللي جاي كله فيتامين. اجهز معايا ويلا نبدأ. بعد اللي حصل مع مين وزمايله بيروحوا تاني يوم على المدرسة. مجموعة واحدة فريق عنيف ما يعرفش الرحمة ليه بتحضر بيفرحوا قوي بيها. بتقول لهم احنا كده كملنا المجموعة، انا هروح للمدير اعرفه ان المجموعة كملت. وفعلا بتروح له وبتقول له ايه يا مدير المجموعة كملت، انا نفذت اللي طلب مني، نفذ انت بقى اللي مطلوب منك. بيغضب وبتسيبه وبتمشي. بترجع للشباب وبتقول لهم مبروك، من النهارده هيبقى لكم اوضة خاصة بيكم، وغير كده هتروحوا مدارس تانية فيها شباب شطار هيدوكم من خبرتهم في التعليم. فعلا بيروحوا الشباب في المدرسة التانية وبيتعلموا منهم كتير. بيرجعوا تاني على مدرستهم وبيخشوا أوضة المجموعة بتاعتهم الجديدة، ولكن بيلاقوها خراب. كلهم بيكونوا في منتهى الصدمة الا اللي عنده عزيمة وإرادة. هو مين يا عزيزي؟ بيقول لهم احنا هنحط الجدول هنا وهندرس هنا وهنتجمع هنا، يلا بقى احنا هداها وهنغيرها. وفعلا بيخشوا بالمقشات والمكانس بيغيروا المكان 180 درجة. ليه بتبدأ معاهم دراسة من نار. وبتقول لي مين ايه الأخبار في استفادة؟ بيقول لها غير العادة. اكيد طبعا. بتقول لهم شد حيلكم يا اولاد الامتحانات قدامها 20 يوم وتبدا. بيخرجوا بره. هيوان بتقول لهم ايه رايكم يلا نروح ناكل. سيب يجي له تليفون بيسيبهم على طول وبيمشي. ابوه بيقول له انت فين يا حيوان، انجز هات لي الفلوس اللي قلت لك عليها. بيقفل معاه وبيفتكر اللي بيحصل له من اول يوم في الدراسه. ما كانش عارف يدافع عن نفسه والكل جاي عليه، حتى والده عمره ما بل ريقه بكلمه ودايما بيهين فيه. هيوان بتروح له بتقول له انت كويس؟ بيقول لها تمام. بتقول له تعالى انا هتمشى معاك، فاكر لما رحنا مركز الشرطه سوا لولاك ما كنتش هعرف ازاي اخش لوحدي. بيقول لها انا ما عملتش حاجه، يون مين هو اللي بيعمل كل حاجه. قبل ما نروح لهم بالشرطه كان مخلص على البلطجيه كلهم، انا بسنده بس مش اكتر. بتقول له ما تقللش من نفسك، انت دمرت الكمبيوتر اللي عليه الفيديو، لولاك كل اللي بيعمله مين ما كانش هيبقى له لازمه. مش اي حد يعمل حركه زي دي قدام قائد لجنه التأديب. مين بيعمل حاجات كتير ولكن انت بتعمل حاجات اكتر بشكل مختلف، احنا كلنا بنكمل بعض. وهوب ابن الارمه ده بيقول له ادي يا سي تعالى، مين البت اللي معاك دي؟ كيو مين بتقول له دي بتاعت انا، وبتلسعها حته قلم محترم. سي ما بيعرفش يدافع عنها ولكن بيجيب اخره وبيعض اللي ماسكه في ايديه. ابن الهرمه هي واحده بيجيبه على الارض وبياخد هي1 وبيكون خلاص ماشي، ولكن بياخد ضربه بصبعين بيرجع لورا. بيكونوا صبعين مين هو مين. بيقول له انت عايز تلعبني صح؟ بيقول له تعالى هلعب معاك حجر ورا مقص. بيخش عليه ولكن برضه بيصده بايده. بيقول له انت خسرت تاني، وبنفس الصبعين بيدبهم في دماغه بيغمى عليه. الثلاث بنات بيصوروا فيه، بياخد منهم التليفونات وبيقول لهم ما بحبش التصوير. بيمسح الفيديوهات وبيديهم التليفونات تاني. بيرجع لسي بيقول له انت كويس؟ ما بيردش عليه وبيسيبهم ويمشي. بيرجع على البيت ابوه بيقول له فين الفلوس يالا؟ بيقول له ما جبتش فلوس. بيقول له ازاي والديون اللي عليا؟ بيقول له الديون اللي عليك دي ديونك انت مش ديوني. بيقول له انت بترد عليا؟ اطلع بره بيت يا كلب. بيطلع بره بيلاقي مين في وشه. بيقول له يلا بينا. بيقول له على فين؟ بيقول له اخدك معايا في البيت، انا سمعت ابوك وهو بيمشيك. بيقول له سيبني في حالي يا مين. بيمسك في ايديه بيقول له يا عم روح. بيقول له لا هاخدك معايا. بيقول له انت عارف العربيه بكام؟ بيقول له ب 10000 وان هتوصلنا لحد البيت. بيقول له اللي ما تعرفوش بقى ان مشكلتي مع ابويا على 10000 وان، والنبي سيبني في حالي يا مين. وبيسيبه ويمشي. سي وهو ماشي بيشوف ابن الهرمه ده تاني. بيقول له مين مش معاك؟ وريني يا حلو هتعمل ايه. بيخش عليه ومين بيتصل بيه. بيفتح وبيفضل باصص حواليه. ابن الهرمه بيضرب فيه ولكن سي بيبعد عن كل ضرباته، وهو على الارض بيديله واحده بيرقده مكانه. بيقول له انت مين علمك ولا ايه يالا؟ لا يا عزيزي مين بيكون رجع تاني وواقف على المبنى معاه على التليفون. بيقول له ارجع خد وضعيه القتال، خش عليه احمي يمينك اضرب بشمالك، بص حواليك ما تخليش كل تركيزك معاه. وهوب ابن الهرمه بيسيطر عليه. مين بينزل جري من المبنى وابن الهرمه بيكون خلاص هينهيه، ولكن سي بيرفع دماغه بيخبطه في دقنه بيجيبه على الارض مغمى عليه. مين بيشوف الحركه وبيكون في منتهى السعاده بيه. بياخده على البيت بيلاقي امه مستنيه على نار. بيترعب بيقول لها انا اسف يا اما بس صاحبي كان عنده مشكله في البيت. بتبص على سي وبتقول له هم كل زمايلك كده مشردين، استعد علشان هنقلك من المدرسه دي. بيقول لها تحت امرك ياما. سي بياخد دش وبيغير وبيقول له بيتك حلو قوي يا اسطى. بيقول له عايزك بعد ما تمشي تخلي بالك من المجموعه. بيقول له يا عم انت صدقت امك؟ تلاقيها بس زعلانه علشان اتاخرت، اكيد مش هتنقلك من المدرسه يعني. بيقول له انت ما تعرفش امي، طالما قالت هعمل يبقى هتعمل، مفيش تراجع. امي لو عرفت يا اسطى اني بتضرب ولا عندي قوه زي دي هتمنعني من التدريب، انا بتضرب من وراها اصلا. وهو فعلا تاني يوم بتاخده وبتروح بيه على المدرسه.
وسيب يحكي لباقي زمايلهم كل اللي حصل. يون بتخش للمدير وبتخلص معاه نقل مين. بيخرجوا من المكتب وسيب يقول لهم هنتصرف ازاي، انجزوا يا جماعه هنعمل ايه، لازم نقنعها ان المدرسه دي مفيش منها اتنين. وهوب ابن الهرمه ده بيجي مولع سيجاره. في ثانيه الاربعه بيتحركوا في وقت واحد، واول واحد بيحط السبوره دي قدامهم والتاني بيخبطه بالرجل بيوقع منه السيجاره، وهي بترش معطر في الجو. مين بيعدي هو وامه وهما ماسكين الواد ده ورا الباب، ولكن ام مين بتلاقي السجاير في كل مكان. بتقول لي مين شايف المدرسه كلها زباله، يلا خليني اجيب ملفك من الاداره. بتركب العربيه هيوان بتقول لها ازيك يا طنط، وحياة امك ما تنقلي مين، احنا محتاجين له قوي. بتقول لها ركزي في مدرستك يا حبيبتي او خلي والدك ووالدتك ينقلوك منها. جون بيقول لها عندك يا طنط، احنا محتاجين ابنك في المدرسه وحياة امك ما تاخديه، احنا من غيره هنضيع. جيب تقفل بقه وبترميه بعيد. سيبي يقول لهم المدرسه ليه جايه في الطريق، احنا لازم نتصرف ونعطلهم لحد ما تيجي. هيوان بتقول لها استنى يا حاجه، ابنك حامل مني، قصدي انا حامل من ابنك. مين بيقول لها اقفلي الازاز ياما، اقفلي وسيبك منها. بتقفل وبتمشي وليه بتحضر في المكان. بتقول لهم هي فين، بيقولوا لها لسه ماشيه. بتقول لهم يلا بينا. بتاخد العربيه وهاتها خمسات في ستات ما بترحمش حد على الطريق. وهوب ابن الهرمه ده وزمايله بيوقفوهم. لي جون بيقول لهم سيبوهم لي والحقوا انتم مين. بيخش عليهم ولكن ابن الهرمه ده بيكسر عظمه، بيفتكر اللي علمه له مين فبيقرر ينفذ فيه. بيروح جاري عليه وهي واحده بالجوز بيجي على الارض. يا خساره علمك يا مين يا اخويا. في الوقت ده مين بتوصل الاداره وبتكون خلاص هتسحب الملف، ولكن ليه بتقول لها استني لو سمحتي. مين بتفرح قوي وبتروح معاها على الكافيه ده. بتقول لها ازيك يا لي، بتقول لها كويسه وكويس انك لسه فاكراني. بتقول لها مستحيل انساكي، اخبارك ايه يا لي. بتقول لها تمام. بتقول لها معلش همشي علشان اخلص موضوع نقل يمين. بتقول لها مستعجله على ايه، فاكره يوم ما ماتت المدرسه ام جونيو كنت معايا في عزاها وقلت لها هتستسلمي ولا ايه يا لي، لازم تكملي اللي هي بدأته وتساعد اي حد محتاج تعليم، والشباب دول كلهم محتاجين لبعض، كل واحد فيهم تعب علشان يوصلوا لبعض، ويوم ما يوصلوا لبعض انت عايزه تفرقيهم بتكون خلاص هتقتنع. ولكن ابن الهرمه دراعها نقول اليمين بيحضر في المكان، بيكون جايب معاه شويه من العصابه بتاعتهم وبيخرج الناس كلها بره الكافيه وبيقفل عليهم. بيقول لها استاذه لي عايزه مين يكمل ليه. جيب تغضب ولكن زمايلها بيقولوا لها عودي مين هنا. ابن الهرمه بيقول لها ها الست مين عايزه تعلم ابنها في مدرسه محترمه واحنا كلنا عارفين وانت بالخصوص عارفه ان المدرسه ما فيهاش تعليم. بتقول له بس يا حبيبي بكلم ولي امر طالب، خد اللي انت جايبهم دول واستنى حسابكم في المدرسه بكره، كملي يا مين. ابن الهرمه بيخبط الكوبايه على الارض. بيقول لها ما هو انت حلو هو بتعرفي تتجاهلي. بتقول له ده كله علشان قدمت شكوى لوزاره التربيه والتعليم في بيهان، عرفهم ان هو عامل عصابه وسايق فيها شباب المدرسه كلهم. بيقول لها تقريبا هو ده السبب، يلا بقى من غير شوشره تعالي معانا. طبعا مش هتيجي فلازم شوشره، هاتوها يا شباب. مين بيقلع النضاره وابن الهرمه ده بيكون خلاص هيضربها، ولكن هي واحده المضرب بيطير بعيد يا فتحي. ما بتكونش الضربه دي من مين، بتكون من مين، من ام عزيزي. بتقول لهم ما تعرفوش ان اللي يخش مع مين في حوار يستاهل اللي يجرى له يا شطار. استاذه لي معلش انا كنت فاهمه الدنيا غلط، بس عندك حق الاولاد دول محتاجين مساعده، بس في البدايه يا حبايبي انا هديكوا درس محترم. وبتخش فيهم تفحيط. الست بتكون تنين وحش مهين، لا بتخلي فيهم لا رفيع ولا تخين، اللي بعده هيحصل اللي قبله. مين وباقي الشباب بيخشوا معاها، ومين يا عزيز اللي هيسد مين. بيكسروا عظمهم بالكامل، ولكن ابن الهرمه ده بيطلع سلاح وبيضرب طلقه منه، بيثبتهم كلهم وبيوجه السلاح على الاستاذه لي، وبيكون خلاص هيدوس على الزنات وفعلا بيدوس. ولكن مين بتاخدها في حضنها ومين بيبعد عنها السلاح. الطلقه بتيجي في الازاز والازاز بينزل على دماغ مين، بتطب ساكته على الارض. ومين بيكون في منتهى الصدمه. تاني يوم بيصحى من النوم مش شايف حد قدامه، بيطلع على سطح المدرسه بيلاقي هان وول قدامه. بكل ما اتاه من سرعه بيروح عليه ببنيه لولبيه، ولكن بياخد شلوت بيركن على جنب. قبل ما يتعدل بيلاقي سون ماسك فيه، وهان بيقول له انت حشر يالا، واللي حصل لامك ده قرصه ودن، تحذير علشان تفركش المجموعه اللي انت عاملها دي وتخلي استاذه لي تبعد عني. كسروا عظمه على الهادي يا رجاله، ما تموتوش يا سون. وبيرمي على جنب. بيفتكر كلام جون بوب لما راح له المستشفى امبارح وقال له خلي بالك هنقول معاه 3 محترفين وحوش ما يعرفوش الرحمه، اولهم واصعبهم سون. ضربته بضربه 3 رجاله في بعض، ده ان غلبته هتقدر اكيد تخلص على الاثنين التانيين. بيقف على رجليه وبيخش عليهم يا عزيزي. ال3 بيكسروا عظمه بكل سهوله وبيسيبوه ويمشوا. بيقف تاني على رجليه وبيقول لهم تعالوا رايحين فين. بياخد نفسه وبيخش عليهم على هادي خالص. الاثنين بيفضلوا يضربوا فيه، بيبعد عنهم وكل تركيزه بيكون على سون. بيكسر عظمه وبيركنه على جنب. الاثنين التانيين ما بياخدوش في ايديه غلوه، وهي واحده فينش السيكي هاكا بيكون مكسر عظمهم وماشي. بيسيبهم وبينزل يدور على هانو.
وول بيلاقيه في اجتماع مع المدير وسط الطلبه، بيديله واحده والكل بيكون في منتهى الصدمه. ازاي يضرب هان وول؟ مفيش حد قدر يعملها غيره عزيزي. ولكن ابن الهرمه برضه بيرد له الضربه، وليه بتقول لهم بس محدش يتحرك من مكانه. الاجتماع بيخلص والشباب كلهم بيخرجوا من الاجتماع مصدومين ازاي هان وول ينضرب. في الوقت ده سون بيروح على المستشفى لجده، ومين برضه بيكون في نفس المستشفى علشان مامته. سون بيكون عند جده وبيقول له ايه يا ابن الاخبار في المدرسه؟ كل حاجه معاك تمام؟ بيقول له تمام يا جدي. بيقول له ما تشيلش هم يا ابني، اهم حاجه تخلي بالك من تعليمك. بيسيبه وبيخرج بره، بيلاقي مين مستنيه بيقعد جنبه. بيقول له انا اسف لان ضربتك، ما كنتش اعرف ان هان وول السبب في وجود امك في المستشفى. اخبارها ايه دلوقتي؟ بيقول له كويسه وان شاء الله قريب هتخرج. بيقول له طب الحمد لله. بيقول له اصلا انت ليه من ضمن رجاله بيهان رغم انك مهتم وعايز تتعلم؟ لان لما اديتك فينش السيكي هاكا لقيت معاك مذكرات مواد، يعني انت كده عايز تتعلم. بيقول له ايه اللي هيتغير يعني لو اتعلمت؟ بيقول له هتخش جامعه. بيقول له وبعدين هتخرج، وبعد ما اتخرج هلاقي وظيفه وهتطور وهعمل فلوس. طيب وليه ده كله؟ انا مع بيهان باخد اللي انا عايزه. وهوب واحد من زمايله بيتصل بيه بيقول له استخبى في اي مكان، المدربين هنا وهينفخوك لانهم نفخونا انا كمان. ما بيلحقش يقفل وبيلاقي مدربين عصابه بيهان وصلوا. شاي سون هو وده اصعب يا عزيزي، والتاني كيم جاي سونج. سون بيترعب منهم وبيقوم يديهم التحيه. الشاي بيقول له ازاي تتضرب ويتعلم عليك العلام ده؟ يالا ده انت ليلتك طين، يلا بينا. بيبص على مين وهو ماشي بيقول له مش ناوي تذاكر علشان الامتحانات قربت؟ بيقول له الواد ده بيقول حاجه؟ بيقول له سيبك منه ده عيل اهبل. بيقول له طيب امشي لان النهارده معاك مهمه كبيره قوي يا بطل. مين بيروح ينام، وتاني يوم بيروح لزمايله كلهم بيسمعوا المذيعه دي بتقول في راجل اعمال اتقتل امبارح، واما الشرطه رجعت الكاميرات اتاكدت ان اللي عمل كده شاب في الثانويه اسمه سون. مين بينصدم وبيكون متاكد ان سون ما عملهاش. الضابط بيحضر مع المدرسه ليه وبيقول له ازيك يا مين، اخر واحد كان مع سون امبارح قبل الجريمه في المستشفى انت؟ بيقول له اكيد بس ما اعتقدش ان هو اللي عملها. بيقول له ازاي يعني؟ الكاميرات مصوراه وهو بيعملها. بيقول له مش كل اللي اتشاف يتصدق يا حضره الضابط، هم خليك تشوف اللي هم عايزينك تشوفه بس، ولكن اكيد مش دي الحقيقه. بيقول له ما فيش اي دليل ضدهم. مين بيسيبه وبيخرج مع سيل بره. بيقول له اصلا انا مش مصدق ان سون هو اللي عملها. بيقول له ما فيش غيره اصلا، هو من رجاله بيهان، بس تصدق الواد محترم؟ خلينا نشوف. بيرجعوا لزمايلهم وسي بيقول لهم بعد التخطيط انا ومين وصلنا للنتيجه دي من يوم ما بيهان دخل المدرسه دي، وكل يوم نسمع ان في طالب قتل شخص معين. جي بتقول له قصدك ايه يعني؟ بيقول لها قصدي ان الكلب ده بيخلي الطلبه يقتلوا ناس كبار في البلد ويدي الطلبه قرشين ويدخلهم السجن. بيقول له طيب والمطلوب؟ مين بيقول لهم نوقف اللي بيحصل. ليجون بيقول لهم نعم. سي بيقول لهم بنسبه كبيره الطلبه ما بيقتلوش حد، هما بس بيلبسوا الجريمه، انما بيهان عنده ناس تقيله قوي متخصصه في قتل الناس وبيلبسها للطلبه. تقريبا ده اللي بيحصل. على بالليل مين بيكون مروح وبيلاقي زميل سون بيقول له الحقني هيقتلوني. بيقول له مش انت صاحب سون؟ بيقول له سون ما قتلش حد. وهوب المدرب كيم بيقول له انت بتصرصر كتير ليه؟ وبيكون خلاص هينهيه، ولكن مين بيقول له استهدى بالله بس يا اخينا. بيقول له هو انت مين يالا؟ هو انت الواد مين اللي امه مرميه في المستشفى؟ مين بيقلع النضاره وبيقول له بالظبط. بيقول له ايه اللي مزعلك يا حبيبي؟ روح لها يلا علشان ما تحصلهاش. بيوقفه بيقول له يا عم امشي. بيرجع عليه بواحده ولكن مين بيبعد عنه. بيرجع عليه هو مرتده في وشه بيجيبه على الارض دايخ. بيروح للواد بيقول له ايه اللي حصل احكي لي. بيقول له انا كنت في الحمام في مكان العصابه، شفت تشاو بيغسل سكينه، هو اللي قتل الراجل اللي عمله ولبسها لسون. تاني يوم مين بيحكي لزمايله كلهم بيقولوا له يا عم احنا مالنا. بيقول لهم لا مالنا، الواد سون ده بريء وعايز يتعلم ولكن الظروف اجبرته يخش مع العصابه دي، ولذلك لازم نجيب السكينه دي ونثبت براءته قدام الشرطه، واحتمال كبير نوقف العصابه دي بالكامل. هيوان بتقول له انا معاك يا اسطى، وزي بيقول له انا ما اقدرش اسيبك اخويا، وجي بتقول له انا معاك يا صاحبي، وليجون بيقول له انا عيش عيشه فل نروح احنا الكل. وفعلا على بالليل بيروح المكان اللي فيه العصابه، كلهم لابسين بدل على اساس انهم من العصابه. سي وهيوان بيكونوا بعيد مراقبين الاجواء من بره، ومين بيقول لهم خليكم مصحصحين. هيوان بتقول له ما تقلقش لو اتقفشتوا هنبلغ الشرطه. بيخشوا على الامن، واحد منهم بيقول له انتوا مين يقعد منك ليها؟ مين بيقول له انا حماده حمص، والتاني بيقول له عبد الكريم بقلص، وجي بتقول له سماح مقانص. بيقول لهم ماشي خشوا. بمجرد ما بيخشوا جوه بيلاقوا الشباب كلهم اللي معاهم في المدرسه مشرفين، بيسيبوهم وبيطلعوا فوق، وهوب بيلاقوا بيهان وتشاي وتشو دراعوا اليمين نازلين للشباب. تشاي بيفتح لهم الباب وبيسمع صوت فوق، بيوقف تشو بيقول له في ايه؟ بيقول له سمعت صوت هروح ادي بصه كده واجي. بيفضل يطلع فوق لحد ما بيوصل للسطح. جي ولي بيكونوا تحت وبيكلموا مين ولكن ما بيردش عليهم لانه بيكون طلع السطح، وابن الهرمه ده بيحس ان في حد في السطح ولكن بيكدب احساسه وبيقفل باب السطح من جوه وبينزل. مين بينزل وراه وبيحاول يفتح الباب ما بيفتحش. بيقول لهم ابن الهرمه ده قفل عليا الباب من جوه. في الوقت ده بيهان
بينزل للشباب وبيقول لهم ازيكم يا شباب، سون تعالى بصوا يا رجاله، سون ضحى علشاننا وهيشيل الجريمه وهياخد 3 سنين سجن والمكافاه هتكون 1,000,000 وان. بيسقفوا له وجيو بتقول لهم هنتصرف ازاي. ليجون بيقول لهم خلاص انت روح دوري على السكينه وانا هراقب الجو هنا. وهوب ابن الهرمه ده بيقول لهم يا مرحب. جيو بتقول له عندك حق، انا هروح ادور على السكينه وانت ربنا يعينك. سي بيقول لهم نهار ابيض الظابط جه خلاص هيقبضوا على سون. مين بيحاول يفتح الباب على السطح ما بيفتحش، وابن الهرمه بيكسر في عظم ليجون. وجيو بتفضل تدور لحد ما فعلا بتلاقي السكينه. وهوب ابن الهرمه تشاي بيخش المكتب وزمايلها بيندهوا عليها ما بتقدرش ترد. وهوب ابن الهرمه بيقفشها وبيقول لها منوره يا عسل. بتاخدها جري لبره ولكن بتلاقي كيم في وشها ومن قفا تشاي بيمسكها. ومين واقف فوق السطح وبيشوفهم وهم واخدين جيو في العربيه. في الوقت ده هنقول بيقول لسون جاهز يا بطل يلا اطلع للظابط سلم نفسك. بيطلع للظابط اللي بيقول له انت متاكد ان انت اللي قتلته؟ قول الحقيقه وانا في صفك. بيحكي له اللي حصل وبيرجع تاني على المكان. بيلاقي تشاي في وشه بيقول له ايه اللي رجعك يا انت؟ بيقول له سيب البنت. بيقول له بنت مين؟ بيخش عليه ولكن ابن الهرمه بيفضل يسفخ فيه. جي بتفوق في العربيه بتلاقي السكينه جنبها بتاخدها وبتنزل تحت لتشاي اللي بيكون مكسر عظم سون وزمايله الاثنين. وليجون برضه بيكون متكسر عظمه وتشي بيعمل مع اللي معاه الواجب محدش فيهم بيكون قادر عليه. ومره واحده جي بتضحك لان حضر في المكان مين؟ الولد الفنان الجاحد السندال. مين تفتكر مين اللي فتح له الباب يا عزيزي؟ الباب اصلا ما اتفتحش، الباب اتكسر واللي كسر هو مين يا عزيزي؟ المهم ابن الهرمه بيخش عليه وهي واحده في التانيه بيحصل اللي قبليه. بيركن جنب زمايله وتشي بيقول لجي هو ده اللي فرحانه بيه. مين بيوقف تاني على رجليه وبيقول له تعالى خد حقك يلا. بيخش عليه ولكن بكل هدوء بيصد ايديه بالايد التانيه بيديله الفينش المحوري اللي كان بيتضرب عليه بينهيه. بيروح لسون يطمن عليه وجي بتروح تاخد السكينه. في الوقت ده الظابط تايمين بيروح ورا تشاو بيقول له سلم نفسك دليل انك انت المجرم خلاص معايا. بيقول له بس كده حاضر يا باشا. بيلف وبيخرج السكينه دي وبيكون خلاص هيقتله ولكن بياخد واحده بتريحه على الارض. بتكون من مين؟ هو مين؟ بيسلموا للظابط وتاني يوم بتبدا امتحاناتهم. بيخلصوا امتحانات والنتيجه اخيرا بتظهر. كلهم درجاتهم بتزيد عن السنين اللي فاتت والكل بيكون مستني نتيجه مين. اللي بيكون قاعد قدام النتيجه ما بيتكلمش في منتهى الصدمه. ليجون بيخطف منه الورقه وبيقول مستحيل. واخد المركز الثاني كلهم بيفرحوا بيه. والمدرسه ليه سيطرتها بتبان في المدرسه. سون بيمسك قياده قسم التأديب وهنقول بيحضر بالعربيه في المدرسه. سون بيوقفه وبيقول له ممنوع دخول المدرسه بالعربيات. بينزله يمشي على رجليه والطلاب كلهم بيكونوا في منتهى الصدمه. ازاي هنقول يمشي على رجليه في المدرسه يا رجاله؟ ابن الهرمه بيبص على مين وزمايله وبيفتكر ام جون يوك لما حاولت تغيره زمان. كانت دايما بتقول له انت جواك انسان عكس اللي انت ظهره للكل يا بيهان. جواك خير استغله. واما كترتهم معاه في الخير واعمل خير وابعد عن شغل العربده والبلطجه اللي هو عامله. بعت رجالته يخلصوا عليها ولكن المدرسه ليه واقفه في طريقه وبتحاول تنظف المدرسه من البلطجه والعربده اللي هو عاملها. ولكن ليه غير اللي فات لان معاها وحش ساندها. هو مين يا عزيزي؟ بيخلص تفكيره وبيخش المدرسه. بيخلي الطلبه ياكلوا في بعض لان قايل لهم اكتر واحد هيضرب التاني هياخد 1,000,000 وان. الطلبه بيقلبوا المدرسه ومين وزمايله بيكونوا في منتهى الصدمه. واستاذه ليه ما بتسكتش وبتوصل الموضوع لوزير التربيه والتعليم. وفعلا الوزير بيقبل وبيحدد موعد اجتماع معاها. في الوقت ده مين وزمايله بيخشوا اوضتهم بيلاقوا بيهان قاعد مستنيهم. بيقول له يا ابني انتوا مش قدي. لو كنت بتحب استاذه ليه اقنعها ما تروحش الاجتماع لانها لو فكرت تروح هكون مخلص عليها. وبيسيبه ويمشي. على بالليل المدير بيتصل باستاذه ليه وبيقول لها بلاش تروح الاجتماع ده. بتقول له لو سمحت يا مدير ما تتكلمش معايا في الموضوع ده. بيقول لها يا بنت الموضوع اكبر من كده بكتير. لو مصر على الاجتماع ده تعالى قابليني في المدرسه وانا هفهمك الدنيا ماشيه ازاي. هفهمك حوارات المدرسه وعصابه يونا بايت. وفعلا بتروح له هي والظابط تايمين. بتقول له خليك هنا وانا هسجل كل اللي هيتقال وهرجع بالتسجيل تاني. وفعلا بتروح له وبتحط التليفون في وش المدير وبتبدا تسجل. المدير بيقول لها طبعا انت شايف الفساد اللي حصل في المدرسه ومحدش قادر يوقف هنقول عن اللي بيعمله. وده في الحقيقه بسبب ابوه لان ابوه صاحب المدرسه شغال في غسيل الاموال. بس الواد عدى بمراحل عامل عصابه لقتل رجال الاعمال ومعاه فريق طبعا متخصص لقتل الناس دي. وبياخد طلبه من هنا يسلمهم بدل المجرمين الحقيقيين اللي قتلوا. وبيعوض طبعا الطلبه دول بالفلوس. بتقول له عارفه وتسلم على الشهاده. انا خدت شهاده طلبه كتير قوي وشهاده مدرسين اكتر بس شهادتك انت اللي هتفرق. وبتوقف التسجيل وهوب النور بيفصل في المدرسه. المدير بيهرب وهي بتخرج بره. بتلاقي ابن الهرمه دراعها نقول اليمين ومعاه بغلين قد الشجره.
الحضانه. بياخدوا منها التليفون وهنقول بيحضر في المكان. بيقول لها بلاش تشغيل دماغ في الاجتماع اللي هتعمليه، مش هتعرفي تثبتي عليا اي حاجه. بتقول له لا هعرف، وانت عارف اني هعرف. هديك فرصه اخيره تبطل اللي انت بتعمله يا بيهان، امشي عدل احسن لك. بيقول لها الظاهر كده ان مخك تخين، انا اللي كنت مديكي فرصه بس انت اللي ما خدتش بالك منها، وللاسف مفيش فرص تاني. بتقول له لا هتعرف تعمل حاجه، الشرطه خلاص طالعه هنا يا خفيف، لان الزرار ده مش زرار عادي يا عزيزي، ده مايك واخداه من الظابط تايمين. وفعلا الظابط بينزل من العربيه، ولكن اولاد الهرمه بيتلموا عليها وبيكونوا خلاص هياكلوها. تفتكر ان ده هيحصل يا عزيزي؟ تبقى غلطان. بيحضر في المكان الولد الخطير وفريقه المجرمين. الكلام على مين؟ قول لي انت يا عزيزي مين هو مين؟ ده مش صدفه، كل حاجه كانوا مرتبينها مع المدرسه ليه، لانهم كانوا متاكدين ان هان هيجي برجالته المدرسه. لي جون بيقول لهم لعبه كبار يالا. مين بيقول له بقول لك ايه، انت هتاخد المدرسه ليه وتمشي من هنا. بيقول له اشمعنى انا يعني؟ بيقول له لانك انت اكتر حد لسه واثق فيه. بيقول له اذا كان كده ماشي يا اخويا. دراع هنقول اليمين بيخش عليه، ولكن بيلفوا بيخبطوا في اللي بعديه. بياخد المدرسه ليه من هان ولا بيقدر يحرك ايديه، بيديها لي جون وبيقول له يلا نزلها تحت. بياخدها هو وسي وفعلا بينزلوا لتحت، وهوب بيقابلهم دراع هنقول اليمين. سي بيقول له سيبهولي، بيسيبوه وبيكملوا طريقهم لتحت. بيوصلوا للدور اللي تحت، بيلاقوا شويه من رجاله هان تاني. لي جون بيقول لها يا رب انتي وسيبيني انا عليهم. اما فوق مين بيقف في وش هان؟ وقد حان الوقت والميعاد المنتظر، كل واحد بيمد ايده على التاني، وبمجرد ما بيخبطوا في بعض كل حاجه بتتدمر حواليهم. بقى زمايله كل واحد ماسك واحد من رجاله هان، ولكن رجاله هان بيكونوا حاطين عليهم. اما مين وهان يا عيني عليهم، الاتنين كل واحد فيهم بيضرب ضربه للتاني بيردها له، ولكن هان بيفوق عليه بيصد رجليه وهي واحده بيرميه بعيد. في الوقت ده سون وجي بيقفوا جنب بعض، بيخش على العجول اللي معاهم. اما سي بيفضل يجري من ابن الهرمه ده لان معاه سلاح، واللي بتكسر الباب بالطفايه وبتخرج جري للظابط. في الوقت ده جون بيكون متكسر عظمه، ولكن بيجيب اخره وبيقف تاني على رجليه. هي واحده في التانيه بيجيب الواد راكح تحت رجليه. في الوقت ده جي بتمسك اللي معاها وهي رافعه بالدشمل بيه المكتب بتنهيه، وسي بيفضل مستخبي وبيخرج على ابن الهرمه ده، وهي واحده في التانيه بيجيبه على الارض مغمى عليه. ما بيكونش فاضل الا هان ومين اللي بيكونوا في بعض دايسين، ولكن هان بيخبطوا بواحده بيهد بيه الحيط. بالراحه يا رجاله، انا حاسس ان المسلسل قلب هند بقى فيه كدب بالعبيط. مين بيجيب اخره وابن الهرمه بيكون خلاص هينهيه، ولكن بيصد ايديه، وبالايد التانيه باسبوعين بس بيديله فينيش الاستريفيكو بيرجعه لورا، ولكن ولا بيأثر فيه. بيرجع عليه بمرتده بتجيبه الارض. مين خلاص بتقفل معاه وبيقف تاني على رجليه، ومن بعدها عينيك ما تشوف ولا حاجه يا عزيزي. من كتر سرعته هان ما بيشوفش حاجه. مين بيخرم وشه واخر واحده بيدفنه في الارض. هان ما بيقومش تاني. كفيت ووفيت يمين يا هند يا اخويا. تاني يوم ليه بتروح الاجتماع واللجنه كلها بتوافق على طرد هان من التعليم. بيخرج بره والظابط بيقبض عليه. المدير بيخرج من الاجتماع وبيولع سيجاره في المدرسه. ليه بتقول له ممنوع في المدرسه يا مدير. هان بيفضل باصص على مين والشرطه بتاخده وتمشي. واخيرا المدرسه بتنضف واخو جي بيخرج من السجن، ومين ورجالته بيكملوا دراستهم في المجموعه بتاعتهم، وكلهم بيكونوا في منتهى السعاده. مين بيقول ولسه مكملين ومحدش هيوقفنا لحد ما نخش الجامعه. وهنا بينتهي المسلسل. اتمنى يا عزيزي يكون المسلسل عجبك، فحط لايك يا ريت واشتراك لو نسيت، وفيديو جديد في الطريق. سلام.